السلام عليكم ورحمة الله. فالحصة اللي فاتت شفنا la définition d'une intégrale وقلنا l'intégrale de A à B f de x d de x égale la fonction primitive grand f de x de A à B. Comment on calcule cette intégrale? On remplace d'abord x par B, c'est f de B moins f de A. Donc il كانت عندي une intégrale ديال واحد la fonction petit f خصني حتى كنقلب على la primitive هي اللي كنعوض فيها les bornes de cette intégrale. Alors غادي نديرو هاد l'exercice 1, calculer les intégrales suivantes. Donc la première c'est l'intégrale de 0 à 1 de 3x au carré moins x plus 1 d de x. On a déjà dit si on change la variable x par une autre variable qui est t ou u, la valeur de l'intégrale ne change pas. D'abord f de x هي هذه خاصنا نقلب على la primitive ديالها هي اللي كنعوض بهاد لي بورن او بي اللي هما هنا 0 و 1. دونك خاصني نكون عارف كيفاش نحدد لي primitive ديال هاد لا فونكسيون هادي. وفي الدرس ديال البريميتيف اون ديجا شفنا باللي هانتا دونك الجدول هو هذا primitive ديال constante kx plus c primitive de x c'est x au carré sur 2 primitive de x sus n هي x sus n plus 1 على n plus 1 primitive de 1 sur x au carré هي moins 1 sur x et ainsi de suite. Primitive de x à la puissance r c'est x sus r plus 1 على r plus 1 primitive de cosinus هي moins cos 1 plus tangente au carré ou 1 sur cosinus au carré x هي tangente x. البريميتيف ديال دونك هنا هاد لي غولاسيون هما اللي غنحتاج انايا u prime u اس n بريميتيف ديالها u اس n plus 1 على n plus 1 بريميتيف u prime u au carré هي moins 1 sur u. البريميتيف ديال u prime u اس r هي u اس r plus 1 على r plus 1 بريميتيف ديال u prime de racine carrée de u هي la racine de u. البريميتيف ديال u prime على u هما الالين la valeur absolue de u. البريميتيف ديال u prime exponentielle u هي exponentielle u. دابا اشاك فوا انا كيعطيني ان اكزرسيس الا هو كنشوف اش من قاعده عندي هنايا. دونك داكشي اللي غنديرو حنا الاكزرسيس البريميتيف ديال x au carré هي غنزيد واحد هنا ونقسم على داكشي اللي زدت عليه بمعنى غيكون x على بويسونس 3 sur 3 مع هاد 3 غتسامبليفي شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا هي x على بويسونس 3 موان بريميتيف ديال x هي 1 sur 2 x au carré. Primitive ديال plus 1 c'est plus x 2 0 à 1. دابا هادي هي لا بريميتيف صافي دونك غنعوض ب 1 ونقص ب 0 غتعطيني هي 1 moins 1 sur 2 plus 1 moins هنا غنعوض ب 0 0 c'est 0 دونك غتعطيني 1 plus 1 c'est 2 moins 1 sur 2 c'est 3 sur 2. Donc la valeur de cette intégrale c'est 3 sur 2. Donc on passe à la deuxième, c'est l'intégrale de 1 à 2 ou bien 3x à la puissance 4 moins x plus 1 sur x au carré d de x. دونك الا حاولت مزيان هادي عندي سو فورم ديال كوسيون الا حاولت نطبقها هنا ما غتكونش عندي هاد القاعده. مثلا الا قلت هادي هنا ما عنديش او كاري الا قلت ثاني هادي خصو يكون غاسين كاري الا قلت ثاني هاد لا غولاسيون خاص الديريفي ديال او تكون الفوق باش نقول الين الا جينا حنا درنا الديريفي ديال اكس او كاري راه غتعطيني هي 2 اكس ماشي هي هادي. دونك شنو غندير باش نحاول دائما نطبق العلاقات اللي كيكونوا في الطابلو غنحاول نبدل هاد ليكسبرسيون. كيفاش غادي نبدل هاد ليكسبرسيون؟ غنحاول ما امكن نقسم هاد المقام هذا على هاد البسط. مثلا نفرق هذا على هذا ونفرق هذا على هذا وهذا على هذا. شنو غتعطيني ايغال l'intégral de 1 sur 2 3 x à la puissance 4 sur x au carré moins x sur x au carré plus 1 sur x au carré d de x égale c'est l'intégrale de 1 sur 2.
غنحاول نسامبليفي x على بويسونس 4 مع x au carré غتبقى ليا 3x au carré هنا moins 1 sur x وهنا غنخليها هي هذيك هي plus 1 sur x au carré هنا x au carré d de x égal دابا ملي غيرت ليكسبرسيون هنا صافي غادي نعاود نشوف تاني شنو هو البريميتيف ديال هاد لا فونكسيون بريميتيف ديال دو 3 اكس او كاري راه ديجا درناها هي اكس على بويسونس 3 البريميتيف ديال 1 سور اكس هي موان ln لا فالور ابسولي دو اكس والبريميتيف ديال 2 بلس 1 سور اكس او كاري هي موان 1 سور اكس de 1 à 2. On remplace la valeur عطاتيني دونك غنعوض دابا بلا les intégrales عطاتيني 8 moins ln 2 moins 1 sur 2 ولا عوضت ب 1 فهاد l'expression شنو غتعطيني moins 1 إذا غندير moins 1 moins ln de 1 moins 1 1 moins 1 c'est 0 ln de 1 c'est 0 alors غتبقى ليا 8 moins ln 2 moins 1 sur 2 دونك هنا إلا وحدت المقام غتعطيني 15 sur 2 moins ln 2 هي لا فالور ديال هاد l'intégral. Alors l'autre intégrale c'est l'intégrale de 0 à 1 de x facteur de x au carré plus 1 à la puissance 5 d de x. دونك ملي كتحط لي هاد ليكسبرسيون هي بعدا سو فورم دو برودوي وهذا مرفوع البويسونس اذا كنحاول ما امكن نفكر في هاد لا غولاسيون هذا سوا يكون ان ou bien r دونك اش كتقول لي الا عندي هاد القاعده اللي هي u prime u à la puissance n les primitives sont u à la puissance n plus 1 sur n plus 1 نعاودو نكتبوها هنايا u prime u us n est primitive هما u à la puissance n plus 1 sur n plus 1 غنحاول نشوف واش عندي بيان هاد لا فورمول هادي u غتكون هي x au carré plus 1 دونك غندير ليه هادي الديريفي وخصها تكون عندي هنا باش نطبق هاد لا غولاسيون هادي دونك اونقول اون x au carré plus 1 égal الوسط اللي غندير ليه الديريفي la dérivée de x au carré c'est 2x la dérivée de 1 c'est 0 هاد 2x هي اللي خاصها تخرج ليا هنا انا خرجت ليا غير x دونك شنو خاصني 2 alors qu'est-ce qu'on va faire في هاد لا سيتوياسيون هادي غنضرب في 2 وغنقسم على جوج باش تبان لي هاد لا غولاسيون اذا غنرجعوا للانتيغرال de 0 à 1 x facteur de x au carré plus 1 à la puissance 5 d de x égale l'intégrale de 1 sur 2 2x x au carré plus 1 à la puissance 5 d de x دابا صوبت انا غير هادي هي هادي دابا u prime هي 2x u us n x au carré plus 1 à la puissance 5 شنو هما لي بريميتيف هي u à la puissance n plus 1 على n plus 1 donc égal غنخلي 1 sur 2 وندير البريميتيف ديال هادي شنو غتكون قلنا هي x au carré plus 1 à la puissance n plus 1 يعني غتكون 5 plus 1 اللي هي 6 وغنقسم على 6 2 l'intégrale de 0 à 1 هنا علاش خليت 1 sur 2 عندي واحد القاعده كتقول لي لي بريميتيف دو الفا اف هما الفا كنخلي الفا تندير البريميتيف ديال بوتيت اف هي غران اف وهنا غنعوض هنا ممكن نضربها تعطيني هي 1 sur 12 x au carré plus 1 à la puissance 6 2 0 1 donc هنا إلا حسبت غتعطيني 1 au carré plus 1 c'est 2 إذا 2 à la puissance 6 sur 12 moins هنا غتعطيني 0 1 à la puissance 6 c'est 1 donc 1 sur 12 2 à la puissance 6 c'est 64 moins 1 sur 12 اللي هي 63 sur 12 donc هذه هي لا فالور ديال هاد الانتيغرال هادي الانتيغرال الاخر هو de 0 à racine carrée de 3 2x sur la racine carrée de x au carré plus 1 d de x donc إلا حاولت نشوف هنا
شنو هي القاعده اللي كتشبه لهادي؟ راه غتولي فيها الغاسين، اللي فيها الغاسين راه غتكون هي هادي. غنشوف فعلا واش عندي u بريم دو غاسين كاري دو اي، راه البريميتيف هو الغاسين كاري دو اي. دونك غنحاول دائما نكتبها هنا. الا عندي u بريم سور دو الغاسين كاري دو اي، لي بريميتيف هما الغاسين كاري دو اي. u غتكون هي x au carré plus 1، دونك هي اللي غندير لها الديريفي وخاصها تكون الفوق وخاصها تكون بطبيعة الحال 2. الديريفي دو x au carré plus 1 هي 2x، عندي 2x دونك كاينه سي بيان هنا ولكن خاصني 2. دونك شنو غنقول؟ ايغال، غنرجع لا فورمول ديك 2 اللي خاصني وغنضرب في 2. اذا دونك لي زانتيغرال، لانتيغرال اللي عندي هو اش غيكون البريميتيف، غنخلي 2 باش غنغومبلاسي دو اكس على دو راسين كاري دو اكس او كاري بلس 1 هي لا راسين كاري دو اي، دونك غتعطيني لا راسين كاري دو اكس او كاري بلس 1 دو 0 راسين كاري دو 3. دونك الا عوضت هنا غيعطيني 2 فوا الراسين كاري ديال راسين كاري دو 3 بلس 1 موان ونعوض بزيرو هي 2 فوا الراسين كاري دو 0 كاري بلس 1 اللي غتعطيني هنايا الراسين كاري دو 3 au carré c'est 3, 3 plus 1 c'est 4, racine carrée de 4 c'est 2, 2 fois 2 c'est 4, donc 4 moins 2 égale 2. Donc la valeur de l'intégrale c'est 2. On va l'intégrale suivante.